السلام غزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير والف خير يا ربي. اليوم كما ديما جبت لكم الجديد، لكن هاد المرة جبت لكم من مينيسو هاد المتجر هذا الزوين. غادي تشوفوا معايا العروض كاملين، غادي نديكم في واحد الجولة اللي حصرية، غادي تشوفوا الاثمنه، غتشوفوا كاع les produits، وبقاو معايا حتى الاخر باش تشوفوا هادشي كامل ونديرو فيديو ديال اليوم على بركة الله. اول حاجة غادي ن partager معكم البنات هما هاد les crèmes هادو ديال hydratation. اول حاجة كتشدك ليهم هو هاد l'emballage هذا اللي زوين و très créatif. كما كتشوفوا راه الالوان زعما متنوعة ومختلفة بزاف. انا الحاجة الوحيدة اللي عجباتني زعما اللي attir اتني le plus، c'est que كاينه فيهم واحد الريحة اللي زوينة بزاف. هذا مثلا اللي هزه انا في ايدي هذا ديال شنو كنقول ليه، البابونج. المهم راه كاينين بزاف ديال les goûts مختلفين. بالنسبة للاثمنه ديالهم، deux unités كيديروا الثمن ديال 29 درهم، يعني تقريبا 600 ريال. و à part البنات هاد l'emballage هذا اللي très créatif و très personnalisé على حساب chaque goût، الريحة ديال هاد les crèmes راه خطيرة، راه ما يمكنش. المهم راه كاينين d'autres goûts. انا راه خديت واحد l'emballage فيه ثلاثه ديال les crèmes، فيه ال coco، فيه المانغا وفيه ال fraise. المهم الا بغيتوني ن partager معكم هاد les crèmes هادو، خليو لي الراي ديالكم في التعاليق. غادي نشوف اكثر عدد ديال التعاليق. الا كانت التعاليق ديالكم محفزه، bien sûr غادي ن partager معكم التجربة ديالي مع هاد les crèmes، الثمن باش خديتهم. غادي ن partager معكم كذلك les autres articles اللي خديتهم من مينيسو. بالنسبة للفيديو ديال التساقط ديال الشعر، راه ما نسيتكمش البنات، راه كنوجد لكم فيه. غادي ن partager معكم نصائح اللي واعرة واعرة بزاف، غادي نخلي لكم هاد السيمانة هادي ان شاء الله في la chaîne. ما تنساوش انكم بحال ديما ت abonner و في la chaîne، انكم ت share يو الفيديو مع البنات اللي حتى هما intéressées بهاد les articles هادو، باش حتى هما يعرفوا بلي راه déjà كاينين وحتى هما ياخذوهم، وكذلك يعرفوا بالاثمنه ديالهم، وكذلك الاراء ديال السيدات والتجارب ديالهم مع هاد المنتجات هادي. المنتج الثاني البنات اللي غادي نشارك معكم هو هذا ال pack هذا فيه 10 ديال الورقات ولا 10 ديال les feuilles ديال nettoyage ديال الحبوب السوداء. donc une fois تحطيه على النيف ديالك كتخليه كي nettoyer لك هذوك les pores، و même temps هذا راه ب le goût ديال ال rose، يعني حتى البشرة ديالك كتستافد منه. المهم هذا راه كما قلت لكم فيه 10 ديال الورقات، وبالنسبة للثمن ديالو جابتو مينيسو بالثمن ديال 29 درهم، يعني تقريبا نقدروا نقولوا 600 ريال. كاين البنات كذلك هذا الجيل هذا nettoyant بخلاصه ديال ال aloe vera. كما كتشوفوا راه l'emballage ديالو راه فيه شكل ديال ال aloe vera، يعني ساهل باش انكم تعرفوا عليه. هذا البنات كيدير 39 درهم تقريبا، يعني 40 درهم، 800 ريال. كاين هذا الجيل هذا حتى هو ديال ال aloe vera، ولكن هذا الثمن ديالو مختلف، كيدير 29 درهم، يعني 600 ريال تقريبا. بغيت نوريكم البنات كذلك واحد ال crème hydratante بخلاصه ديال ال aloe vera. هذا البنات كما كتشوفوا راه l'emballage ديالو كيكون بحال مربع، يعني تقريبا بحال les crèmes ديال l'hydratation اللي كنكونوا كناخذوا عادة. هذا البنات جايب الثمن ديال 45 درهم، يعني 900 ريال. كاين البنات كذلك هذا المقشر هذا حتى هو بخلاصه ديال ال aloe vera. هذا البنات جابتو مينيسو ب 29 درهم، يعني تقريبا 30 درهم، 600 ريال. وبالنسبة للمشاكل ديال الحبوب ولا ديال الحب شباب في البشره، مينيسو كاين فيها هذا المنتج هذا بخلاصه ديال شجرة ديال الشاي. هذا كيعاون انه كي balancer و même temps كيحيد دوك ولا نقولوا كينقص من دوك الحبوب ديال الشباب. بالنسبة للثمن ديالو البنات جابتو مينيسو بالثمن ديال 29 درهم، يعني تقريبا 600 ريال. وندوزو البنات دابا les masques. كما كتشوفوا راه les masques راه كاينين بزاف بزاف، كاينين على حساب les goûts عاوتاني وعلى حساب ذوق ديال كل سيده. كاينين ديال الكولاجين، كاين كذلك ديال les fruits cerise، كاين ايضا ديال les perles aussi، كاين ديال سيراميد. المهم كاينين كاع les masques اللي تقدروا تلقاوهم ولا تقلبوا عليهم. بالنسبة للثمن ديالهم، deux unités البنات كيديروا الثمن ديال 29 درهم، يعني جوج ديال les masques الثمن ديال 29 درهم، يعني 30 درهم تقريبا، 600 ريال البنات. وبالنكهه ديال الشاي وديال النعناع، مينيسو جابت كذلك هاد ال baume à lèvres. كما كتشوفوا راه l'emballage ديالو خضر، يعني سهل انكم تعرفوا عليه. الثمن ديالو جابتو بالثمن ديال 24 درهم، يعني تقريبا 25 درهم، يعني 500 ريال قل درهم البنات. الفيديو ديال اليوم سالت البنات، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. الا كنتي يلاه كتشوف القناة لاول مرة، ما تنساش انك تضغط على زر ديال abonner، وكذلك انك ت liker الفيديو باش تعلمنا انه نزيدو. اكثر واكثر القدام. كذلك الا كانوا عندكم افكار اللي نقدروا نديروها في الفيديو الجاي ان شاء الله، ما تنساوش انكم تحطوها لينا لتحت في les commentaires، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.